Didn't even get to bronze. يو يو يو. موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود الخصم VSL. السلام عليكم، اللي جبتكم مقطع جديد اليوم، جايب لكم مقطع Rocket League. قبل ما يبدا المقطع لا تنسون زر ال like، اشتركوا في القناة كنتم مشتركين، ولا تنسون تفعلون زر التنبيهات عشان نوصل 800,000 ما بقي شيء. كود VSL في ال item shop، كود VSL في Rocket League Exchange، وكود VSL في نمشي. اللي يبغى يشتري ملابس العيد زي كذا كود نمشي يخصم لك الى 20%، فيها عروض وزي كذا الى 80% غير الكود الخصم. ما اطول عليكم، بس مقطع اليوم لعبت لحالي، لعبت مع سوما، صار لي اللي في العنوان، كل غريب جدا جدا مع اني ما سويت ولا شيء، لكن راح تشوفونه، يعني تابعوا على نهاية المقطع عشان تعرفوا وش صار بالضبط وليش صار. فبس استمتعوا بالمقطع. وش له؟ يموت؟ تورنيدو قاعد يسوي حركات تورنيدو. طيب اطير معك يا خوي ولا لا؟ ما يحتاج. الله شكله ما يحتاج. لا تكفى يا عيني، اهم شيء الصمل يا خوي، اهم شيء الصمل، اصمل تكفى بس اصمل. انا اسف والله، بس لازم لعب نظيف شوي. القم القم، لازم لعب نظيف شوي، يعني لازم. الوعبه خلينا نتكلم عبادي. روح يا خوي، انت تستطيع يا خوي، تكفى shoot shoot please. والله العظيم ماش ماش خوي، تعبان. لك يا خوي، لك يا خوي، تكفى لا تجلطني تكفى. ايش هو الحين مخلي الكورة لي ثم اسوي فجأة ما القاه ليه؟ والله العظيم مشكلة. تكفى shoot، بيجلطني والله، بيجلطني يا شباب، والله بيجلطني صديق. انا اسف يعني، بس لازم اصدم اطق الكورة، اي شيء اهم شيء ما تروح. GG الله الله، والله خوي يجلط شوي يعني. لا قادت، خذها يا خوي. okay ال assist، والله assist جميل جدا يا خوي، والله assist هنا جميل جدا. ايش خوي بلكت اضحك. والله العظيم جد، بس okay تبليكة الارض. والله وزنية الفينك غير شبابي، جبت العيد ليتي ما غيرت. والله يا ساتر، شوت هذه هداك. لا تضيع، بيجلطني يا شباب، بيجلطني. ليش لف الكورة كذا اصلا من البداية؟ nice shot، والله بغيت تجي ماستي save. يوه nice shot، والله الخمسة بالطقه الاخيرة كذا صارت. okay thanks bro، GG well played. خش 2 في 1 GG والله. rejoin يا اخي، ادخل عادي، العب انت بلقلق ولا انك ما تلعب. شوتوني صفقوني، والله ما خلوني في حالي تصديم. nice خوي، nice shot. اعطي great pass بسرعة بسرعة، اعطي great pass بسرعة. والله ولا great pass ولا شيء. شفت اللي ما يقول great pass، هذا هو، هذا هو ما يقول great pass، يبلع يبلع على حسي يعني، ما له دخل. no problem no problem. امشي ادراك بيض. انا امشي الجرة الاخيرة يعني، لفيت يسار كذا بس. كلو يا الله يا الحظ الرخيص. بسم الله بسم الله بسم الله وعلى بركة الله، بسم الله بسم الله. اشوى انا بالي انه بيفجرني قبل ويجيبون هدف، بس الحمد لله. لك يا خوي. okay خوي ايش قاعد تسوي؟ والله يا خوينا جايب ام العيد ما ادري ايش جاه. لا تطير لا تطير. اشوى اشوى. okay السلك، my fault my fault، لازم ازرف الهدف عاد، شو اسوي؟ عشان زرفت هدف GG. shoot يا خوي بس هدف. okay close close خوي. هاي. والله هذا ال ping، والله ان هذا ال ping الله ياخذ فيسه. طقيته ورحت من الجهة ذي ثم فجاة كذا ليه؟ والله كادت. okay goal ك الحين. What the heck. ان شاء الله هدف. احس انه بيصدها. روح تكفى، روح روح روح. لا يا القهر. يو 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 يا ساتر. يا خوي لا ما تطير زي كذا تكفى. الله جاب ام العيد والله اني داري. حرام يا اخي، ترقى الجدار وهو بعيد عن المرمى. والله حرام بعد ال fake نخسر، والله حرام. ليش ترجع ليه؟ ايه يا شيخي nice الهدف، مع انه صدها بس صد على جوا او انه حاول نصدها. Nice shot. ابغى ازرفه عشان ما يعصب زي قبل شوي. Okay ناوي يفجر. بغيت ارده لا بس يعني اوب انسحاب تكفى، انسحاب. ترك الكورة، تاخذ boost، تسوي اللي تبي، تفجر، ما عندي مشكلة عادي، صامل انا. لا كادت. امشي. اعزز نفسي. Nice shot، بس والله العظيم ال shot حلوة يعني. يجي توقعت المفروض من 3-0 ينسحبون. وين مفك؟ Nice. يا الغدره. ها ايش الصمر اللي فيني يا شيخ؟ اي join تكفى تكفى، ارجع من اول يا اخي. جاتك ما جيت، قاعد تنكبنا الله يهديك. Hey اوه damn، what save، والله what save. اديله great pass، والله great pass. اي اصدم تكفى. لك يا خوي nice shot. تعطيني pass اضبطك باحلى pass يا ابوي. امشي. Nice great pass. يا عيني يا عيني، ان الكرة تلخبطت في الشوطه حقته، حطوا انه ما شاتها وهو شايتها عندي ما ادري شلون. Okay رفسها هذا حلو. اي والله ذا يحب boost 100 مرة. كلها داوة يا اخي، ما يحتاج بوستات 100، يعني حط لك لي ام 12 ليش؟ يا الله. GG. حلو. اسطح يمين. تكفى. وش الفحطة هذه؟ هذا شو متحمس؟ Bro give it to me. امشي. قد جوبي. قد جوبي. امشي. ما عليك ما عليك. كم كنت بالنتيجة؟ 6. Okay بيثبت لك. شفت كيف؟ خليه يعطيك assist بس، اربك بس، اربك الخصم. ما عليك ما عليك ما عليك. شوف ما سويت ولا شيء، شوف قاعد اتفرج عليه بس. هذا بينفجر. Okay الثاني راح الثاني. امشي. Nice one. والله كان يمديني اشوت على طول ترى، بس قلت خلني اتفلسف. لا كان بيبلكها. Nice ال block. يا اللي بلكني. Nice. والله رقم. تر. Nice. عيني ما يدري انت بتناول متى بناول. اوه okay روح روح قالك بس. لا حرام. ما بجيبها. بجيبها جبتها. Nice الكلام والفعل والقول والله ما ادري شلون طقيتها انت الثانية. يا ساتر تكفى. ايوه سلام. النيك يا bro. شوف شوف الجول، شوف الجول، شوف شوف forfeit، شوف شوف 1 3. وش قاعد اقول انا يا عم؟ امشي. ما يندف والله. ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه. ال ping ال ping. ايوه بصد. يا بيطلع بدون forfeit. صدمته بس ما جاء شيء. okay طار بس ما انفجر. ما ينفجر، ما ينفجر. لا تجيبها لا تجيبها لا تجيبها، وقفها. عبيط عبيط. امشي. لق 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 لق. انا لقلقت ولا انت ولا مين؟ انا شوف ping ي كم. انا ping ي 500 ومعلق. الو. انا ping ي 600. اي وش ذا؟ كلنا بدل game. حتى انا يقطع ام الحالة. nice Rocket League، nice Rocket League. ايوه طلعني. يقطع ام الحالة. cancel. اعطاني level. ما اعطاني شيء انا. بندني. اي والله بندني.